لي مخلق عندي يا قلبك والعب وياك، والله مخلق عندي قلبك والعب وياك والعب وياك، يما تسر قلبي يا عبد الله نغايا، خلق عندي قلبك والعب وياك، خلق عندي قلبك وياك، خلق عندي قلبك والعب وياك، خلق عندي قلبك والعب وياك، تلاقيني يا يما من حاجي احاول افرح واستند يا ابن بمرحاتي، احاب قلبي لو يصح انا لا خليه، احاب قلبي لو يصح انا لا خليه، احاب لساني الولد يلهج بطرفه، خلق عندي قلبك اي خلق عندي قلبك اي وينتي من المهد لما الاصدري، احاول فارغ يا الولد ومخدي تكبير، احاول عمر بدي لك لو ترجع علي، احاول بالي يا الولد مطبوع ذكرى، خلق عندي قلبك اي خلق عندي قلبك اي يا عبد الله افز من ليله دوره، احاول متعوده منفذ يا ابني الشمال، احاول يا وليد الصدر درر ضعه، احاول من الليل من تقعد لي محلى، خلق عندي قلبك اي خلق عندي قلبك اي جنت محلاك وتلمك احضاني، احامي كانك يا الولد فارغ عيماني، احابك حسين بقماطك لفاني، احاول مدرين الخيم يا الوالي جابا، خلق عندي قلبك اي خلق عندي قلبك والعايب وياك يا يما يا يما، انا لله وانا اليه راجعون، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، وسيعلم الذين ظلموا آل بيت محمد أي منقلبين ينقلبون، والعاقبة للمتقين. يا شيعة يا محبين الحسين، يقول الراوي لما أصبح يوم عاشوراء كان لدى الحسين طفل رضيع عطشان، جاءت به زينب إلى الحسين، أخذه منها ووضعه تحت ردائه يظلل له عن حرارة الشمس، أقبل به نحو الأعداء صاح يا قوم قتلتم أخوتي وأصحابي، ولم يبق عندي سوى هذا الرضيع، فاسقوه جرعة من الماء
فقد جف اللبن من ثدي أمه، فاختلف القوم فيما بينهم، قسم قالوا منهم إن كان ذنب للكبار فما ذنب الصغار، ومنهم من قال لا تبقوا من أهل البيت باقيا. فالتفت عمر بن سعد لعنه الله إلى حرمله وقال له ويحك اقطع نزاع القوم، فصوب سهمه نحو الرضي، وإذا برقبته تخرج من تحت الرداء، فضربه في عنقه فذبحه من الوريد إلى الوريد، وصار يرفرف بين يدي أبيه كأنه الطير المذموم. ساعد الله قلب أمه الرباب وهي تراه في هذه الحال، تقول له يما الولد يما الولد يما، والله يما على فرقاك على فرقاك، انا ويلي يا ابني عبد الله على فرقاك، والله يما على فرقاك، انا الصبر انفنا ودر الفدايا، والله يما وياك وياك يا دين قلي الحرمله. يما دغطي دغطي انا يا حسين الطفل عني دغطي، والله دغطي انا مالي قلب يا حسين الصدلي، يما رجلي رجلي واشوفها ذبيح وما اخي والتراب والتراب، يما ترف خدك وخشيني التراب، والله يما التراب انا صغير عمر مو مال السرداب، والله يما السجاب سجاب الصدن المهد والدمين. يما شلون بي شلون بي انا ذبحوك يما وانا شلون بي، والله يما شلون بي انا غفله رحت يا ابني من ايدي، والله يما رجيه رجيه وعداك ما منهم. يما بالليل بالليل يما وشلون لو فزيت بالليل، والله يما بالليل انا مهدك يا يما يفرهد الحيل، قلنا يما تعين تعين ويا ذكرياتك بيه. يما فزيت فزيت انا وشلون لو ملهوفه فزيت، والله يما فزيت انا واذكر ليالي اللي بيها السهره، والله يما حنيت حنيت والشوفة ترسمك